وعنده هذا. الوغ واش يحب قلبكم، هادو لاغاب اوتوماتيكمون على بالكم عندكم اون ايدي. بصل طرابيوه والثوم وكاع هكذا، ما ديروش لاباري داخل جوغ بيدكم. هادي باينه. بصح هادوما لا هادوما باغ اكزومبل حبيتو ديرو بالكوكس اوتوماتيكمون يجي كاري، يجي الليغوم شويه كاري، ما يجيش شلاخي فهمتي. باغ اكزومبل الشوربه ديرها بلا غاب، القرعه وكاع تربيها، ولا ديريها رقيقه. فريمون شوفي انا درت لكم ديمونستراسيون بصيله تكتوكه. دوك انا حندير انا تكتوكه. ديروا هكا وديروا البصله تاعكم هكذا ولا هكذا، لا كيفو فيسا هكذا. من بعد طلعوه، مخبطوش مليح في الحق والقانون، مخبطوش هاوليك ولا مخبطوش بصح. هو قاعد البصل كيف خرج لي. كنت درت هنا طرشي خضر واحمر. شوف ابيبخي تكون عندكم ينيدي بصيله رقيقه، باسكو اولي ديروا بالموس هنا تتواسلكم يدي صباحتيكم وتاخذوا بزاف الوقت الحق. هادي باغ اكزومبل ديري بها تكتوكه، ولا زعما تيك عندك الوقت لابريميدي تنجمي هادوما ديريهم في لي ساك تاع كونجيلاسيون في كونجيلاتور. الخدامه لي فريمون ما عندهاش الوقت اون كادي دنيا كانت عيانه ديكونجليه طيبهم. سي با اوبليجي تكتوكه طوشي تنجمو ديرو به اي سوبه اللي حبها خاطرها. هاو بصل واحد اخر ديروه توجور هكا من تحت وضربه صغيره. فوالا جبري ربي تسمعوا عندي البغوي باسكو دار فارغه تصفر كاين بي وصحابو. شوفي كيفاش لامي نجيب الطبا والشان رقادو. هادي تنجمي تاكلي كروديتي خضر اللي يحب قلبها، ماشي قاعد تحبي دير تكتوكه تزيدي عليه تقليه بالطبع، ديريه بولي كيما حندير انا، الثوم شويه زيت زيتون. هدايا اللي وريت لكم. ابخي هذا من بعد يولي كاري، ومن بعد هذا لي كوب صغيورين. تحب المراه تاع البيت اللي عندها ولادها يحبوا لي فريت، باغ اكزومبل عندك ان بلا تقطعي كاع لي ليغوم تو سور دو ليغوم هكا وتحطي. ابخي يجوك لي زيدي فاصون تي ربة البيت. نوريكم واحد اخر. هذا لا علينا كاين هذا. شافوا هادو لي زاكسيسوار ما تنخلعوش كون نروح نديرو طاسه ولا. شوفي هذا اكسسوار، هذا يدير كل خير. يا الله يا كريم وعليم وجيب دعوات. دوك نوريكم حاجه هايله مهمه، سي جوست اون ديمونستراسيون درت لكم. شوفي انا كنت من قبل حطيتها، نوريكم برك كيفاش خرجت. هذه تحطوها هكذا وغاردي بيان اغزروا مليح. عندك هذا راكي تشوفوا هذا هكا يجي هكا جبلي ربي كاين في الجزائر هكا. من بعدايا تزبطوه هنا باش ما يبوجيش. شتي كيفاش دورتو اختي باش ما يبوجيلكش. جيبي حاجه ايميد ومسحي باش يلصق. شوفي شغل بونتوس رقادي هكا. شوفي لا يتحرك، راكي تشوفي لا يتحرك. تمسحيه بشويه بتويليق هنا في ليفي تاعك ولا بلون طرافاي ولا طابلتك صا ديبون واش عندك، ولا عندك الميدا في اللار ما كاش مشكل. ربي يفتح عليك ان شاء الله. هكذا هكذا ما يبوجيش. ابخي عندك هذا تاع لاغاب، هادي رابي لك رقيق توم البصل حاجه رقيقه انتي صا ديبون واش راكي حابه ديري. هذا يرابي لك في الخشانه
سا ديبون اوسي واش راكي حابه طيبي. هذا كانيت، هذا لا حبيتي بصل خشين بزاف سا ديبون كل وحده وراح ديرو. انا جينيرالمون ما نديروش خشين بزاف، هذا ما نديرش. هنا تستعمل كتره البطاطا وكتره القرعه. علاش؟ كاين القرعه ديريها راكي شايفه شغل يا ربي نحاه لي بليسم فمي لهلا تربحو شغل روسول فوالا بور لا ديكو زعما تشويها تقليها صافي بون. والبطاطا مقليه تانيك تحبي ديرها طويله كي تخرجك طويله تحبي تقسميها على زوج باش يجيك شغل لي شيبس. انا واش ربيت لكم بهذه رقيقه، ربيت لكم هذه شوف ربيت لكم زروديه شوف كيفاش خرجت اون 2 سكوند. الزروديه تاعك ديري لها شويه ثوم شويه معدنوس شويه زيت زيتون شويه قارص خل تاكليها بالصحه ومليحه صحيه وفيه مليحه للعينين. زروديه مانيفك هايله وسورتو نصيحه لكم البنات والله العظيم تعطي بون مين للوجه. زروديه بون مين هايله وجهكم يولي هايل. هذه زروديه حبيت نوريكم لا ديمونستراسيون تاع القرعه. قلت باش ما تكرهوش من لا فيديو تاعي ندير لكم. حبيت ديجا وحده كنت موجدتها رحيتها فوالا. هذه ديريها هكا هنا بعد ما شديتيه تصغطو. هذه ديريها هك، هذه يدو ديريها هكا شوفي هكا وتدوري شوفي دق بدي حبه قرعه تاعك. انا لازمني ناصيه كومي هاي نجيب اسيات ندير لي هادو. هاي حطيت لاسيات تاعي شو ديروا شوفي راكي تشوفوا راني ننهت ولا نجهد ولا نقبع ولا شوفي رقدي شوفي جات نقولوا كي البرميسير كي شوف دونج تحبي ديرها في الشربات تحبي ديرها في لاصوب تحبي ديرها معدنوس والثوم وتخلطي لها مع شويه ليغوم في المقله تاكليها مشويه. هذه ما تاكلش خضره في الحق القرعه عمري ما كليتها خضره وما ناكلهاش ناكلها بارفور وكاع وقعدي يا في الحق حبيت نكملها معاكم فوالا. شوفي تجي تهبل حبيتش نكتر بزاف معكم باش ما تكرهوش من الفيديو ماشي. شو القرعه تجي تهبل زروديه تجي تهبل ما تقصيش كاع راسك اختي. شوفي تقولي حال بعيد وكاع. هذه من بعد نكملها سي جوست نوريها لكم. شوفي تحليها هكا هاي تحلت. هذه تدوري هنا قبل كنت كوانسيت تجدي. هذا رغوه خفيفه هذا تجوزي عليه تويليق والسلام عليكم. هذا ما كان ما تعجزي ما تقولي وين راح نديرهم ما عنديش بلاصه. ما عندكش بلاصه انا نعطيك اون ايدي. جيبي باطه كبيره اللي عندك باطه كبيره هكا بالطبع ديري فيها سبيسال لي غوبو باسكو ما عندك الضيق الله غالب ربي يفرج عليك معليش ماشي قاعد تسكني في الضيق باسكو بزاف تحرمي بزاف حوايج. علاش؟ ما فيها والو يفرج الله غير ربي اللي يفرج. ما تقوليش لا خليني وراح نديرهم وبزاف شوفوا. ونوريكم واحد المقص واش نقول لكم يهبل دوك نوريكم كيفاش يقطع. دوك نوريكم ديمونستراسيون. باغ جيبي الحشيش نعناع واش حاب قلبك تشليه. انا ما شليتوش انا نوريه لكم بركه. شوفي شوف كيفاش يقطع هكذا
شوفي شوفي كيفاش يقطع، شوفي كيف يقطع بالطبع والشان. شوفي يقطع حطه. هي لو بوت باش تربحي الوقت صحتك. هنا شوفي هنا ما تخبشيش زعما كي تقطعوا، هنا عبالك بالموس. اقسم بالله انا كانوا يديا يتقطعوا، ربي واحد علاش نكذب. شوفي هنا واش عنده 3 سنين. فوالا نبينا وصلينا عليه افضل صلاة وسلام. وش نقول لكم، تهلاو في روحكم وديروا لي كومونتير وقولوا لي عجبكم ما عجبكمش. هادو يتباعوا ماشي غاليين. هذا استغفر الله يا ربي لما خفتش نكذب، واحد 200,000 في الجزائر. الاخر اللي وريتهم لكم الاولاني تانيك ماشي غاليين. واللي تقدر تشري واللي ما قدرش تشري واش نقول لك اختي، الله يفتح عليك ان شاء الله، ربي يفتح عليك. واللي ما عندهاش ان شاء الله لا جيت للجزائر نجيب لها شي كادو من عندي، روبو اللي تكون ماشي كاع نجيب لكم كومير. ما تفرعش اختي ندي كونتونير هكا كاش وحده هكا في خاطرها حبت. المهم سلام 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 باي.